بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. أواصل الحديث حول آيات من سورة التكوير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يقول الله تعالى: وإذا الصحف نشرت، يعني صحائف الأعمال التي كانت في الملائكة تكتبها على كل إنسان من خير وشر. وإذا السماء كشطت، يعني أزيلت، يعني الله سبحانه وتعالى يزيل السماء يوم القيامة، لأن الكون كله سوف يتغير. وإذا الجحيم سعرت، نسأل الله السلامة. الجحيم النار، وسعرت يعني زيد في حرارتها، وهيئت لإحراق الكافرين، نسأل الله العافية. قال تعالى: وإذا الجنة أزلفت، يعني قربت تستقبل المؤمنين فهي قريبة منهم. علمت نفس ما أحضرت، أي كل نفس سوف تعرف ما قدمت، سواء من الإنس أو من الجن، سيعرف الجميع ما قدموه من خير ومن شر، لأن كل ذلك محصن في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى. من عمل خيرا، يعني الإنسان الذي يعمل الخير سوف يجده، والشر الذي سيعمله سوف يجده. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. قال تعالى: فلا أقسم بالخنس. هنا 3 إقسامات من الله عز وجل، لا للتنبيه، يعني أقسم أحلف. الله سبحانه وتعالى يقسم بالخنس، والخنس النجوم، يعني بينما هي مضيئة لكن فيما بعد ترجع تغيب. الجواري الكنس، هذه نجوم جارية وهي ترجع إلى مكان مغيبها. الكناس يعني مكان المغيب. قال تعالى: والليل إذا عسعس، يعني أقبل، يعني الليل إذا أقبل. والصبح إذا تنفس، يعني بان ضوءه. أقسم الله بالليل والنهار حال إقبالهما، لأنهما آيتان من آيات الله العظيمة. قال تعالى: إنه لقول رسول كريم، يعني القرآن الكريم. والرسول الكريم هنا يعني جبريل عليه الصلاة والسلام، لأنه هو الذي يوصل الوحي إلى نبي الله صلى الله عليه وسلم. من المعلوم أن القرآن كلام الله، لكن نسب إلى جبريل لأنه المبلغ عن الله سبحانه وتعالى، لأنه هو المبلغ، هو الواسطة بين الرب تبارك وتعالى ونبينا عليه الصلاة والسلام. وصف الله جبريل بقوله: ذي قوة عند ذي العرش مكين، يعني جبريل صاحب قوة وقدرة على ما أراد الله عز وجل. عند ذي العرش، ذي يعني صاحب، وصاحب العرش هو الله. ومكين يعني له مكانة رفيعة وله منزلة عالية، فهو أفضل الملائكة. مطاع ثم أمين، يعني الملائكة تطيعه، الملائكة لا تعصي جبريل. وثم يعني معناها هناك، فهو أمين في السماء. قال تعالى: وما صاحبكم بمجنون. الله سبحانه وتعالى جعل نبينا صلى الله عليه وسلم صاحبا للكفار، لأنهم يعرفون تمام المعرفة، فليس هو بمجنون،
بل هو في غاية الكمال البشري، وهو أكمل الناس عقلا وهو أرجحهم رأيا، فكان الواجب عليهم أن يؤمنوا به ويصدقوه، فقد كانوا يسمونه الصادق الأمين. لما بلغ 40 سنة كذبوا، كيف يصير هذا؟ أين عقولهم؟ فهو عجبا لقوم كذبوه، ألم يك بينهم يدعى الأمين، ومن يعرف بصدق في صباه يصدق حين يبلغ 40. ولقد رآه بالأفق المبين، يعني نبينا صلى الله عليه وسلم، يعني أن نبينا صلى الله عليه وسلم رأى جبريل في مكان عالي، في مكان مرتفع من الفضاء، وهو واضح وبين. وما هو على الغيب بضنين، يعني أن نبينا صلى الله عليه وسلم ليس بخيلا بما أوحى الله عز وجل إليه، فهو يحب لأمته الخير، وهو ليس بمتهم. قال تعالى: وما هو على الغيب بضنين، يعني هذا الوحي ليس النبي عليه الصلاة والسلام بضنين، يعني ليس بمتهم أن يزيد فيه أو ينقص، كلا. وما هو بقول شيطان رجيم، رجيم مبعد عن الرحمة، والشياطين كلهم مرجومون ملعونون مطرودون من رحمة الله. قال تعالى: فأين تذهبون، كيف ذهبت عقولكم، كيف تفكرون، كيف يعني هذا القرآن الذي هو كلام الله تقولون إنه كلام شاعر ولا كلام كاهن ولا كلام مجنون ولا كلام ساحر. إن هو إلا ذكر للعالمين، يعني القرآن في تذكير للعالمين الإنس والجن، لمن شاء منكم أن يستقيم، يعني الإنسان له الاختيار. الله سبحانه وتعالى أعطاه عقل يميز، وهديناه النجدين الطريقين، بيناه الخير والشر، وأعطاه عقل، فهو الذي يختار، إن شاء يختار الطريق الصحيح السليم، وإن شاء يختار طريق الضلال. قال تعالى: لمن شاء منكم أن يستقيم، اللي يحب ويرغب الاستقامة فليسلك طريق الهداية. قال تعالى: وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. الإنسان ليس له مشيئة، لا تتحقق إلا إذا أراد الله سبحانه وتعالى. يعني الإنسان تحت مشيئة الله، فهو يعني يختار الأمر، ولكن الله سبحانه وتعالى هو الذي يشاء ما يحصل لهذا الإنسان، ولو كان هذا الإنسان لا يرغب ما حصل له. هذا معنى وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين، كل شيء بقضائه وقدره سبحانه وتعالى. أسأل الله بمنه وكرمه أن يتقبل مني ومنكم ومن جميع المسلمين، والله سبحانه وتعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.